يا الله ارزقنا يا الله. السلام عليكم، هل انت فارغ؟ يا ستار يا رب، عمه هذا مو بشر، كأنه ملاك. يا عم اصعد اصعد. عمه هذا مو بشر، وجهه نوراني، سبحان الخالق. لا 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 لا، ابد ابد مو بشر، هذا ملاك ملاك. يا شوف البياض. بارك الله بك يا بني. عرفته عرفته عرفته، مو بشر، هذا ملاك. ابو الناني ليش ما سولفت وياه؟ باقر، هو هذا الملاك اللي سولفت لك عنه، صعدت وياه بالتاكسي. هو هذا؟ اي، مشينا مشينا. اعذرني يا ملاك، ذاك اليوم ما قدرت. وخر، من انت؟ ذاك اليوم ما قدر، سامحني سامحني. ولك وخر عني، من انت؟ ولك اخ رجلي، من انت؟ من؟ اما انا سايق التاكسي ذاك اليوم صعدت وياي واختفيت، عرفتك انت مو بشر، ملك. هو انت سايق التاكسي؟ الله جابك يا مطي يا سايب. ليش ضربتني عمي؟ ولك عفت المكانات كلها تطبق يا من منهالة المفتوحة. اقف، تعال.